لينونسي نتاع البروبليم هذايا باش يعطيك من الاول البوزيسيون تاعك. دونك لهنا البوزيسيون تاعي 120، من بعد يعطيك قداش من فيلاج 5 لهنا، من بعد البوزيسيون تاع كل فيلاج. دونك الفيلاج الاولى البوزيسيون تاعها 30، بعد 113، من بعد 187، 129، 145. دونك يطلب منك باش تعطيه قداش من فيلاج تبعد عليك اقل من 50 كيلومتر، اقل او ايغال. دونك هنا عندنا دو كا. الكا الاولاني اللي هو البوزيسيون تاعي اكبر من البوزيسيون تاع الفيلاج، كيما 120 اكبر من 113 واكبر من 30. لهنا لازمنا نحسبوا البوزيسيون تاعي الا البوزيسيون تاع الفيلاج ونلقاوها اقل من 50. الكا الثاني وقت اللي البوزيسيون تاع الفيلاج اكبر من البوزيسيون تاعي، كيما 129 145 187 اكبر من 120. لهنا باش نعملوا فيريفيكاسيون على البوزيسيون تاع الفيلاج الى البوزيسيون تاعي. علاش نعملوا هكا؟ باش يكون ديما ديفيرونس بوزيتيف. بالنسبه للعباد اللي فهمت اللي البروبليم هذايا هو نجم نحلوه بالفالور ابسولو، ولي دو كا هذوما هما غيالمون فالور ابسولو. نشوفوا مع بعضنا من بعد في الكود كيفاش هما فونكسيون بري ديفيني تعمل كالكول نتاع الفالور ابسولو. دونك نمشيو للكود. اول حاجه نعملوها كالعاده هي نحطوا لي فاريابل نتاعنا. دونك قال لي باش نعطيك بوزيسيون تاعك، دونك نعمل انت نسميها ما بوزيسيون. ومن بعد قال لي باش نعطيك نومبر دو فيلاج، دونك نسميه ان بي فيلاج. من بعد يحبني نرجع له لو نومبر دو فيلاج اللي نجم نتعدى عليهم اللي اقل من 50 كيلومتر. دونك نجم نعمل فاريابل اسمها ان بي فيلاج ريزولتا مثلا. نجم تعملوا تحبوا نتوما. من الاول لازم تكون صفر خاطر من الاول ما عندي حتى فيلاج. من بعد باش نمشي نقرا لي فاريابل هذوما من الكلافي، نقرا ما بوزيسيون ونقرا نومبر فيلاج. هكا نكونوا كمان مع بعضنا لي زينبوت. توا لازمنا فاريابل اخرى باش نحطوا فيها كل بوزيسيون تاع فيلاج. دونك نجم نزيد لهنا بوزيسيون فيلاج. من بعد جست نعمل بوكل فور بالايغال 0 حتى لو نومبر فيلاج اي بلس بلس ونبدا الفونكسيونمون تاعي. دونك باش نعملو فونكسيون جست تقولنا اف معرفش نسميوها مثلا اف تنجم، نعطيوها ما بوزيسيون ونعطيوها بوزيسيون فيلاج. كانت نجم باش نعملو نومبر فيلاج ريزولتا égale nombre village résultat plus 1. توا نمشيو نعملو الفونكسيون هذه فونكسيون سهله برشا. نجيو لهنا الفوق. نورمالمون الفونكسيون تاعنا باش ترجعنا ان بوليان ترو ولا فولس، ينجم ولا ما ينجمش. دونك اول حاجه نعملو بول نسميوها تنجم، نعطيوها انت ما بوزيسيون مثلا ولا ام بي ما بوزيسيون، ونعطيوها انت واحد اخر اللي هو البوزيسيون تاع الفيلاج. من بعد تو سامبلومون باش نعملوها ترجع باهي نعملوها بالايف احسن باش تبدا واضحه. دونك اف ما بوزيسيون اف ام بي اكبر من البي، باش نقولوا له بيان سور لازم اكبر من البي ولازم الام بي موان بي تكون اصغر و ايغال 50. وقتها باش نقولوا له true. else تاو else if كان تاو البي اكبر من الام بي و بي موان ام بي اصغر و ايغال 50.
كيف باش نرجعو true else باش نرجعو false. دونك نرانيو الكود نتاعنا سي بون تعدى. دونك لهنا لازمنا نقراو بوزيسيون فيلاج بالكلافيي، نهزو الكود نتاعنا ونمشيو بيه لفرانس اي وي. نستناو هالشي باش يرجعلنا. بيان سور ما عملناش افيشاج تاع ريزولتا. سي اوت سي اوت نومبر فيلاج ريزولتا، ملازمش نساو نعملو الروتور نتاعنا. نستناو شوية. دونك فما مشكلة لهنا لازمنا نصلحوها. دونك كان البوزيسيون تاعي اكبر. اوكي المشكلة انه نسينا الايجال، نسينا الكا وقت اللي دونك لهنا وقت اللي قد بعضهم. دونك نجمو نزيدو لهنا ايجال باش تتحل المشكلة. دونك لهنا كان نعاود بالايجال هذيكا. ايه سي بون تحلت المشكلة. بالنسبة للعباد توا اللي يحبوا يخدموا بالابس، دونك هذه نجم نفسخوها الكل. لهنا نجم نحطو له abs ما بوزيسيون الا بوزيسيون فيلاج. كان الابس هذيك اصغر او ايجال 50 نزيدوه. دونك نعاودو نعملو سوميتر البروغرام بالابس. ايه هاكا تعادل البروغرام نتاعنا.